ما تكذب معلومة، ادري شلون تلبسين. مسمار وشاكوش، مسمار وشاكوش. زلزال يا رب، زلزال. شوف قوي. لك ليث. لحظة، وقف بس فصل حامض الكلوريك بس طبعا. ليث مو راسك. ايه ادري قاعد يتألم من لك لا. لا شنو؟ مو الحايط تعور. لا بربك. ما يولد من ربي ما تقلب اديك على وزن حامض الكلوريك؟ وزن القافية شاعر مو؟ الله عليك يا مفتخ الحيطان. مفتخ الحيطان؟ اي وبصفتك انت قاعد تفشخ بالحايط ومو حيطان على وزن رادف فتيان بعد شعراء وهاي اسماكم واي طلبات حكي عن السلامات. تعال وين؟ ها شو بالله اسوي؟ هيك؟ هم يورد انك ليوثي. اقول لك انت ما قلت لي، ايش عندك قاعد تشوف الحايط؟ بعد ما دريت. لا والله ما دريت. هي طلعوا على ال news، بل شخص غبي تحول الى عالم رياضيات بعد ما تعرض لضربة على رأسه، والاطباء شخصوا 40 حالة نفس هاي الحالة وتغيرت حياتهم، وانا قاعد احاول اصير الحالة ال 41. لا ربك، وين الحايط؟ قررت تصير حالة 40؟ اوصلت لي. لا لا، الاولى لازم بيها تاخذ رجعة الى الخير وتجي. شنو عندك انت؟ احياء. وين يابا؟ وين يابا؟ وين يابا؟ يا يمي. والله يا اخي اختبرك. كلب يصوصل لو عراقي؟ يا عراقي. مفعولة بدأ. عصر العلوم، عصر العلوم، عصر العلوم، عصر العلوم.